السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي العزاز، مرحبا بكم. خوتي، كاين امور تصرى واقعية، واقعية جدا. هاد الخوال والعموم والعمات والخالات فيهم وعليهم. الخوال تاني، خوال باش ما نساوش الخوال، نساهم الا كان نساهم ربي نساهم يديروا الشيش بيش الخوال. تما واش معنات الشيش بيش؟ تقدر مرتو دير له السحور، وكي دير له السحور مرتو يولي الخال ما يحترمش ولد الاخت، الخال ما يحترمش ولد الاخ، يولي خال حال وحوال، يوليو ناس ما همش شرفاء ما همش كرامة. العم والعمة الا كان عاد العم مرتو بنت حرام راهي دير الشيش بيش وتجبد عمك يولي غير ليها، يولي العم انسان هم، يولي هم ماوش عم، وتبدا العلاقة تفساد. يبداو الخوال يجبدوا رواحيهم، العموم يجبدوا رواحيهم، وتبدا هكا الحكاية تفسد حتى تولي ما يديروش الثقة في ربي، ويوليو ما يديروش الثقة في بعضهم، ويخرج لك كل ساعة يخرج لك بصفة جديدة وبزافير جداد. اليوم بنتي كبرت، لازم ولدي ما تزيدش تجي عندي، الطفلة عاد تقدر كبرت، بعيد شر يا ربي يغركم الشيطان ولا يغرك بليس على بنتي ونتصبحوا انا وياك في الشروعات والمشاكل. هذا ماهوش الشيطان اللي يديرها، هذا ما تقدر ديرها غير مرتك، غير الهجاله تاع مرتك، كيف العم او الخال او الخالة. وإلا كانت العمه بنت حرام كبوله ما تحشمش، راهي دير لك نفس الشيء، راهي تدخلك في الواقع الاليم. تبدا تقول لك بنتي كبيرة درك وعاتق ولازمها درك تريح وحدها وفي الدار، وممكن انا نروح وهو يدخل كاش ما يعمل في بنتي. تخمام شيطاني، حتى البراني وما خممش هك. براني كي تروح تبات عنده يحطك على العين والراس، وانت ماذا بك تفرغ فينا الرصاص. سامحوني الخوال تاع الزمان هذا، راكم وليتو جبناء جهلاء ضعفاء النفوس. انا ما نرضاها لهاش تخمم تخمام هذاك، بابا ما نرضاها لوش، اما بالك الخال والخاله والعم والعمة. هكا راكم تفسدوا المجتمع نتوما، ورب نساكم هادو اللي يضلوا يديروا لكم في السحور، يضلوا يديروا في الشيش باش تولي انت غير ليها، تولي انت تاعها وحدها وبلادها. هز رب المراة هادي ديها عند ماليها، قول لها انا ما نحتاجش بنتك هادي ما نسحقهاش، راهي قاعدة تسحر فيا على فاميلتي. هز ربها ديها عند دار باباها وامها، ما تسحقهاش، جيب وحده خير منها، جيب وحده خير منها. علاش تطلق لها بناتها ولادها؟ ربي يسهل. واش دير انت بوحده هكا جاهله تخمم تخمام تاع الشيطان لعنه الله عليه. ايه واش بيكم هذا الخوال تاع الزمان هذا؟ واش بيكم العموم تاع الزمان هذا؟ واش بيك العم اللي تردك مرتك هم؟ واش بيك الخال اللي ردتك مرتك كلب؟ كلب ردتك كلب، تاكل واش تبغي هي، تشرب واش تبغي هي، تلبس واش تبغي هي. انت ما تلبسش من جهتك، انت ما تلبسش، البس غير من جهتها هي. علاه راكم بهدلتو برواحكم، راكم رايحين تفسدوا مجتمع بأسره، الفسق والمعاصي. علاه ربي يرضى الشي هذا؟ هذا الشي هذا وحرام، راهو حرام، ربي يعاقبك عليه. انت باش انسان تشك. في ولد اختك ولا ولد خوك، تشك فيه باللي راه يعتدي على بنتك، وحرام عليك. وبالك الانسان هذاك خاطئ، كيف تحرقوا انت؟ تحرقوا مع امو وباباه، تحرقوا مع la famille تاعو، مش ذنوب عليك، ربي يجازيك بجهنم. والشيوخه تاع الزمان هذا الكرف هادو، حاشاكم وحاشا قدركم، الشيوخه تاع الزمان هادو راهم ولاو هما يحرشوا يحرضوا الاخوال على الاولاد الاخوات، تفهموها هذه normalement. ولاو الائمة يحرضوا الناس على ولاد خاوتهم، يحرضوا العموم على ولاد خاوتهم، ويحرضوا الخوال على ولاد خواتاتهم، ويحرضوا la famille على الناس ولادهم. ها ونصهم سفهاء، نص الائمة سفهاء ما يخافوش ربي الا من رحم ربك الغفور. انت امام راك داخل بيت ربي، احشم شوية يا ربك، احشم شوية، اهدر في حاجة واقعية. انا ما تقوليش الخال وتولاه على بناتكم واولادكم فان الفتنة زادت، وما تخليوش ولاد خواتاتكم يدخلوا عندكم، وما تخليوش ولاد خاوتكم يدخلوا، والشيطان يدخل بيناتهم وطاطا بطاطا، ونص في الجوامع يديروا هكا بهاد الكباب هادو. انا ما نشتيش الرخص هذا بكل، وانتوما رخاص صراحة. كيف خوالي ولا عمومي ولا عماتي راكم وليتو كلاب des pins، نهضرها لكم على المباشر، انا راكم وليتو كلاب des pins، راكم وليتو voyou ات. ربكم الوحيد المال والبنون، ونسيتو المعبود وتعبدو في العبد، تعبدو في العبد ونسيتو المعبود. جاي نهار وتموت وياكلك الدود. ايه انت بلي انت كي رايح تموت مرتك رايحة تدفنك، ما تدفنكش مرتك، يدفنوك الرجال. ايه مرتك مش سامعه بربك خلاص، مرتك كي كنت تموت تروح هي تعاود الزواج. علاه عم بانت لك كيما ماتنا حنا عاشوا في الوعد، عاشوا في العهد. يا من النساء تاع الزمان هذا اللي رانا فيه تاع 2023، كنت تموت الخال ولا العم كنت تموت تروح تعاود هي الزواج، تدي خير عليك وما تبكيش عليك وما ديرلكش حتى الجنازة. ايه زمان الرخص والبخس وصلتونا الميزيريه يا رب الكريم. ولات l'Algérie تبهديره غير بسببكم، راكم وليتو جبناء، جبناء ربك. حتى العم يا ربو ولا كي يشوف ولاد خوه يهرب يروح يبدل، المهم ما يشوفش وجوههم. وحنا تاني ماناش مشتاقين نشوفوا وجهك يا حيوان، يا بطار، يا فاسد، يا فاسق في الارض. وحنا تاني مش شاتين نشوفوا رب خليقتك قدامنا، انت علاه جاي ورانا؟ ايه لانك جبان، لانك حيوان بصفتك عم او خال او خاله. الا كانت الخالة ما تصلحش راهي ما رايحاش تصلح نهائيا، والا كان الخال ما يصلحش ما راحش يزيد يصلح نهائيا، لانكم انتم اغبياء وجبناء. وقراوها كما حبيتوا، والسلام عليكم.